هذا ابني الكبير يسحني من راسي، يقول لي تعال بوسي رجليها. تبوسي رجلين زوجته؟ اي ابوسها، اذا ما ابوسها انكتل. سمعتي كلامي؟ انا احسك صغيرة، مو مال دار. والله تأذيت. شلون وصلتي لهاي الدار؟ ابني هواي اذاني كبير. سواني خدامه لمرته، كتل وضرب، انهزمت من عنده. يكتلك؟ اي، كان يسحني من شعري راجديات. هذا وجهي زرقاء، هذا وجهي زرقاء. فانهزمت من عنده. ايش قد عمره؟ مواليد 93. 93. وابنك الثاني؟ مواليد 2000. وين العاد ابنك الثاني؟ ما اعرف، شمروني ما اعرف. هم اثنينهم شمروك؟ فرحت جنب الصغير قلت ارتاح. الصغير اشتغل يعني شغل وقام يعوفني. يقول لي شنو تقولين علاقة برقبتي طلعي. يطردك. ايه. فرحت بالشارع، ظليت تقريبا شهر شهرين بالشارع افتر، وصادف رمضان صمت. انت كنتي قاسية وياهم؟ ابد. شلون كانت تربيتك لهم؟ بعت 3 بيوت. محل وانطيتهم بس الهم. بس الهم. اللي ما خليت لي كل شيء. زين. ما اعرف يعني هي الام يمكن ما تدعي على ابنها صح؟ لا اسم الله، المهم هم مرتاحين. ما دعيتي عليهم فدية؟ لا لا. ويلي على قساوتكم، شو اسمهم هم؟ احمد ومنو؟ وعمار. احمد وعمار، شنو هالقساوه اللي عندكم؟ لكم هذا رمضان، اجي اشوف امي، هسه بعد ما ضربتوها، واحنا ما جايين نأجج احزان، بقدر انه ما نوصل رسالة انه هذا شهر الرحمة وشهر الانسانية، المفروض بقلوبكم رحمه، حتى وان اخطاتوا كونوا ترجعون لرب العالمين ولانسانيتكم، شلون تتركون امكم بهالحالة هذه؟